اليوم جبنا لكم واحد الهوتة واخا صغيرة شوية ولكن ناضية ما شاء الله. واحد الأرض فلاحية صغيرة ومعها دار باقة جديدة في بلاصة هانية وهادئة بزاف، طريق مزيانة والمكان رائع. اللي كيقلب على الهدوء وعلى بلاصة الراحة ولا شي مشروع صغير، راه هذه هي الفرصة. تابع معنا الفيديو وشوف بعينيك. قبل ما نبداو نذكركم مشاهدينا الكرام ديروا abonner للقناة اللي مازال ما تابوناش، و j'aime الفيديو وتخليوا لنا تعليق من الآراء ديالكم، وشكرا لكم. السلام عليكم متتبعينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. القطعة ديالنا اليوم هي هذه، هاد الأرض داير بها السور، المساحة ديالها ديال الأرض 3000 متر مربع، أي 3 الخدامة. السور كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام داير بها كاملة. غادي نشوفوا ندورو كاملين على الدار هي اللي بانت لكم. هذه هي الدخلة ديال هاد الدار، وغادي نمشيو نصوروها من برا ومن الداخل. هادشي مجهز بالماء والضوء. الارض تبارك الله كما كتشوفوا قدامكم خصبة صالحة لجميع أنواع الزراعات والأشجار. دابا لحد الساعة ما فيها لا غرس لا والو، مازال خاوية كما كتشوفوا. غادي ندخلوا للدار مشاهدينا الكرام وغادي نصوروا من الداخل ومن برا. لا الارض مازال خاوية ما مغروساش كما كتشوفوا. دابا غادي ندخلوا للدار مشاهدينا الكرام ونصوروها ان شاء الله من الداخل. هذه صاله، دوش، البني جديد تبارك الله مازال جديدة، الدار كاملة مازال جديدة، مازال كاع ما كملتش ال finition. هذه الكوزينة مازال ما تفيناتش، مازال خدام فيها مولاها. هذا بيت اخر، هذا الباب الثاني اللي كيخرج من الجهة الاخرى. المكان ديال هاد الارض مشاهدينا الكرام كتواجد في سيدي عبد الرزاق جهة تيفلت. الرقم ديال مولاها 06 58 89 34 10، 06 58 89 34 10. والله يسخر الجميع اللي كتبت له، الله يسخر له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.